السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ها عدنا إليكم من جديد إخواني مع سورة جديدة من سور القرآن، ألا وهي سورة آل عمران. وسميت بهذا الاسم لذكر آل عمران فيها، وسميت أيضا بالزهراء لنورها وهدايتها وعظيم أجرها عند الله سبحانه وتعالى، وتشترك معها في نفس الاسم أيضا سورة البقرة. سماها رسول الله الزهروين. وهذه السورة العظيمة تتكلم عن 3 ركائز. الركيزة الأولى التعريف بالله سبحانه وتعالى وقيوميته ودينه، أنه هو الدين المقبول عند الله، هو دين الإسلام، وغيرها من الأديان كلها باطلة وغير مقبولة عند الله. الركيزة الثانية حوار أهل الكتاب وتقرير عقيدة عيسى بن مريم أنه عبد لله وليس ابن لله. الركيزة الثالثة تثبيت أهل الإيمان على إيمانهم. الصحابة رضي الله عنهم كانوا يعظمون من يحفظ البقرة وآل عمران ومن يقرأهما، حتى أن أنس رضي الله عنه قال: كنا إذا قرأ فينا الرجل البقرة وآل عمران جد فينا، أي عظم فينا، وفي رواية أصبح ذو شأن، وفي رواية أصبح عظيما عند الصحابة رضي الله عنهم. وكذلك نحن ينبغي علينا إذا رأينا الرجل يحمل البقرة وآل عمران أن نعظم هذا الرجل ونجعل له شأن. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: يؤتى بالقرآن يوم القيامة وأهله الذين كانوا يعملون به تقدمهم البقرة وآل عمران. البقرة وآل عمران تأتي يوم القيامة كأنهما غمامتان أو غيايتان أو كأنهما طير صواف تحاجان عن أصحابهما يوم القيامة. فابدأ مشروعك مع البقرة وآل عمران لكي تحاج عنك يوم القيامة بين يدي الله جل وعلا. ذكر الله عز وجل في سورة آل عمران أن أهل الدنيا لديهم مال وأولاد وقصور ومراكب وجاه يفرحون بها ويتفاخرون بها، مع أن الله قال عن هذا كله: ذلك متاع الحياة الدنيا. فلتتشوف نفسك أخي في الله أن تتصف بصفات أهل التقوى الذين وصفهم الله عز وجل في آل عمران، فقال: الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. ذلك هو الفخر الحقيقي. أعظم نعمة يعطيها الله عز وجل للعبد نعمة الهداية، فإذا أعطاك الله إياها احمد الله واثبت عليها، وعليك بدعاء الراسخين في العلم الذين قال الله عز وجل عنهم أنهم يقولون: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لأن الهداية أعظم كنز، فكان هذا دعاهم. كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. إذا كان هذا الرسول صلى الله عليه وسلم فكيف بمن بعده؟ ثم قال الله عز وجل عن دعائهم: وهب لنا من لدنك رحمة توفقنا بها للعمل بالخيرات وتعصمنا بها عن العمل بالمنكرات، إنك أنت الوهاب عظيم العطايا والهبات الذي عم جودك كل البريات. فعليك بهذا الدعاء العظيم. الحب الصادق لله بالاتباع لا بالابتداع. قال الله: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. الحب الصادق لله ليس بالأقوال فقط، بل بالأقوال وبصدق الأفعال لله سبحانه وتعالى. الله عز وجل يقول: فاتبعوني يحببكم الله. كلما ازداد العبد اتباعا لرسول الله فاز بمحبة الله. في سورة آل عمران يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون
إن كنتم مؤمنين. يقول ابن القيم رحمه الله عن هذه الآية: للعبد من العلو بقدر ما معه من الإيمان، ومما زادني شرفا وتيها وكدت بأخمصي أطأ الثريا دخولي تحت قولك يا عبادي، وأن صيرت أحمد لي نبيا. يرتفع العبد بقدر ما معه من الإيمان، وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين، ويوضع بقدر اتباعه لهواه، واتبع هواه فتردى. يا أخي، ما أجمل القرآن، يدفعنا إلى التفاؤل، إلى الرضا، إلى الأمل. الله سبحانه وتعالى يقول: ولا تهنوا ولا تحزنوا، وفي الآية الأخرى: ولا تقنطوا ولا تيأسوا. هذا هو القرآن، يبعث فينا الأمل والرضا والتفاؤل. ولا تهنوا ولا تحزنوا، لو قال لك أحبتك لسعدت، فكيف بالله جل وعلا. ذكر الله سبحانه وتعالى عن القرآن أنه رحمة وهدى ورحمة للمؤمنين، وذكر الله عز وجل في آل عمران عن الجنة أنها رحمة: وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. من تعلق بالرحمة التي في الدنيا وهي القرآن زف إلى الرحمة الثانية إلى الجنان. التأني والتؤدة في كل شيء خير إلا في أمور الآخرة. الله سبحانه وتعالى يقول: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. جنة عرضها السماوات والأرض. من أعظم الغبن والخسارة أن يكون هناك جنة عرضها السماوات والأرض ثم لا يكون لي ولك فيها موضع قدم. كل الطرق فيها أجهزة مراقبة السرعة إلا الطريق إلى الجنة، إلا الطريق إلى الله، ففيه: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. سارع وسابق، وليكن شعاري وشعارك: لن يسبقني إلى الله أحد. عندما دخل زكريا على مريم وهي في محرابها تصلي بين يدي الله عز وجل وقد أعطاها الله عز وجل من الأرزاق الشيء العظيم، قال لها: يا مريم أنى لك هذا؟ قالت: هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. فعندما تأمل زكريا إلى عطايا الله لمريم في محرابها، هنالك دعا زكريا ربه قال: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى. كلما اقتربت من محاريب السجود اقتربت إليك العطايا من المعبود. هل تعلم أنك من خير أمة أخرجت للناس؟ أنا وأنت من خير أمة أخرجت للناس. لكن بماذا أمة الخيرية نالت الخيرية؟ بماذا؟ قال الله: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. قال عمر رضي الله عنه: من سره أن يكون من هذه الأمة فليؤدي شرط الله فيها: تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. خيرية هذه الأمة بهذه الصفات، فإذا زالت عنها الخيرية. كلما خبت الهمة وضعفت العزيمة تذكر قول الله عز وجل: هم درجات عند الله. كلما ضعفت عن الطاعات والمسابقة إلى الخيرات تذكر قول الله عز وجل: هم درجات عند الله. فبقدر ما تعمل ترقى عند الله عز وجل. زكريا على مريم وهي في محرابها تصلي بين يدي الله عز وجل وقد أعطاها الله عز وجل من الأرزاق الشيء العظيم، قال لها: يا مريم أنى لك هذا؟ قالت: هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. فعندما تأمل زكريا إلى عطايا الله لمريم في محرابها، هنالك دعا زكريا ربه قال: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى كلما اقتربت من محاريب السجود اقتربت إليك العطايا من المعبود. عبادتان في آل عمران تكونان مع الإنسان في كل مكان وفي أي زمان. ما هما؟ الذكر والفكر. قال الله عز وجل: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اللهج بالذكر قادهم إلى دوام الفكر. سورة آل عمران سورة الثبات، أعطانا الله عز وجل فيها جملة من أسباب الثبات ومنها الدعاء: ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، ومنها الاعتصام بكتاب الله وعدم التفرق، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ومنها الأخوة في الله والصحبة الصالحة، فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا، ومنها الدعوة إلى الله والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ثم ختم الله هذه السورة العظيمة بأعظم أسباب الثبات: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.